مع احترامي لكل الناس، بس انا بعتقد اتفقت انا وياك قبل الهواء انه اذا فات هيدا الانسان انا مضطر فل. ليه؟ بتعرف انت كثير منيح. اذا في احترام، في احترام لضيوفكم عمال معروف، يا بشيل الميكرو وبفل يا هو بفل، وحده من اثنين. لا رح تبقوا اثنيناتكم ورح نضحك ونتسلى لانه الرادار مهضوم. مسحب دقني. في شيء عن رامي اليوم؟ ضرب. مسحب دقني. لا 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 serious رامي. انا عرفت. انا لما وقف، انا وحياة الله لما وقف عرفت انه عم يمزح. اثبت انه بيستاهل الميوركس تبع عن جد انا هلا بدنا بعطيك ميوركس. لا بس انا لا بعرف عقلاتك انك مش هيك، عرفتك عم تمزح، بس ما حدا قال لي. ايه كنت شايفها انا حبيبي. وعلى الفولاري يروح الشارع. فظيع. الشارع شرم الشيخ. شرم الشيخ، هيدي شرم الشيخ بزر. شو ها؟ اتفقنا اليوم مش بزر هيدي. يا